وكنقول هاد اللصوص عندكم تتخبعوا، راه يجي ما يجي باباكم تما، سمحوا لي قلت المصطلح، مشوا بحالكم. الناس اللي كيسرقوا اللي كيلقوا شي حاجة يمشوا بحالهم، راه يموتوا، يخون المدينة، يخون المدينة. وكنطلب من الاخوان الكل يخون المدينة قصر كبير من ونينا لونينا، ما بقى لا بلاد سي عبد الله، ما بقات روافه، ما بقات سيدي عيسى بن قاسم، ما بقات حتى حاجة. الساكنة القصر الكبير دخوي، لان حتى اللي غادي يبقى ما كاينش لا ماء لا ضو. راه عطاونا واحد المدة معينة باش تقطع الماء والضوء، ما بقى الا سوايع معدودة غيتقطع الماء والضوء عاد تشد المدينة. دابا الان راه كاين 200 اسطول ديال الكيران، 250 حافلة، الكيران، السبنتر، الوسائل الاخرى. السيد عامل طلع حتى الفرقونيط اللي عندهم l'assurance وما عندهمش الترخيص يهزوا الناس، جميع الوسائل خاصها تهز الناس. اذا دابا الان كنقول للاخوان عليكم بالرحيل، لن يبقى لناش اختيار الى المغادرة من مدينة قصر كبير من الطرف للطرف، من الطرف للطرف، لن يبقى اي شيء. دابا حتى القوة العمومية والمراكز الايواء اللي كانت راهم كيهزوهم، مراكز الايواء كلها غادي يخوها الاخوان، باش ما نردوش هادشي بمزح. الله يرحم والدين، شو غيقول انا في السمار، انا عندي العديد، كاين حتى حاجة، لان ما عرفتش بر فين نخرج، ما جبرتش اللي يهضر معاك، لا الانترنت لا ماء لا ضوء، لان المدينة غتصبح شبه منكوبه. واللهم السلامة، عدم يعني زرق الارواح، وسيدنا الله ينصرو حارس كل الحرس باش ما يموت حتى واحد، تعطى التعليمات ما يموت حتى واحد. علاش؟ باش السلطات كلها تجهزت ووفرت جميع الشروط ديال التنقل وديال الامن، وكاين العناصر الامنية كدور في وسط المدينة، الا شافوا شي حاله كدور من هاد اللصوص او القماره باش الناس اللي برا ما يطمئنوا على المنازل ديالهم. اكيد الاخوان كاين، ولكن الا كانت شي حاجة فوق السيطرة، وكنقول هاد اللصوص عندكم تتخبعوا، راه يجي ما يجي باباكم تما، سمحوا لي قلت المصطلح، مشوا بحالكم. الناس اللي كيسرقوا اللي كيلقوا شي حاجة يمشوا بحالهم، راه يموتوا، يخون المدينة، يخون المدينة، يخون المدينة.